الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الخلق وخلق الحب والنوى، وله ما في السماوات والأرض وما في السماوات وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على أفضل الورى محمد صلى الله عليه وسلم، الذي بعث إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا، فبشر وأنذر وأدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وعلى آله وصحبه الذين آمنوا بربهم فزادهم هدى وتمسكوا بحبل العروة الوثقى التي لا انفصام لها، وعلى من تبعهم من المؤمنين والمسلمين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، فأولا أرحب بالضيوف المبجلين الذين على قدومهم الميمون ترحيبا حارا، الذين قبلوا دعوتنا وحضروا الحفل بعدما تركوا مشاغلهم، وأشكرهم شكرا جزيلا امتثالا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. أيها الأحبة، أولا نشكر فضيلة الأستاذ فضيلة الشيخ محمد مية الندوي، زاده الله شرفا وقدرا، وإنني نعتقد أن قدومهم الميمون سيوجهنا إلى جهة جديدة وإلى خطوط مستقيمة، فإن الله سبحانه وتعالى قد أودع فيه محاسن وقدرات، وسننتفع إن شاء الله تبارك وتعالى بكفاءة علمية في ختام الحفل. ومن بين الضيوف ضيف متحمس وعالم واعي، وهو فضيلة الأخ جنيد الندوي، فأشكره شكرا جزيلا على حضوره. وكيف أنسى بهذه المناسبة السارة شيخنا العظيم وأستاذنا الجليل وسماحة الباحث الكبير المفتي أسعد قاسم السنبلي، فأرحب به ومن رافقه ترحيبا حارا، وأشكره شكرا جزيلا على أنه قد حضر فينا كضيف خاص بعدما قطع مسافة طويلة، مع أن الشواغل التعليمية والتأليفية قد أحدقت به من كل جانب وأحاطت به كإحاطة السوار بالمعصر. أيها الأحبة، فإنني أريد أن أعرف إليكم بشخصيته الأبقرية تعريفا معجزا، فإنه ينتسب إلى أسرة علمية شريفة من مدينة سنبل، وهي تقرب من مدينة مراداباد في ولاية أتر بنغلاديش الغربية. ونشأ الضيف المحترم في حجر النعيم والعلم، ودخل الكتاب وحفظ القرآن الكريم وقرأ على علماء بلده وما جاوره العلوم الآلية، فأتمها وأكملها، وزاد في حب علوم القرآن والسنة، فغادر وطنه ورحل إلى مدينة ديوبند ودخل جامعتها، فتلقى علوم الكتاب والسنة وما يتعلق بهما من كبار علمائها، فتمهل وتميز وتقدم ونال شهادة الفضيلة بعلامات ممتازة. ولم يزل خلال مكثه بجامعة ديوبند لدى أساتذتهم محمودا مرموقا بذكائه وحسن سيرته ونبل نفسه. وبعد الوصول على شهادة الفضيلة أراد التطلب من أقسامها العلمية المختلفة التي خصصت للمتخرجين الفائقين من الجامعة، فدخل كلية التخصص في الأدب العربي وكلية التخصص في الفقه الحنفي، فتضلع وارتوى من كلتا الكليتين.
وبينما أخذ فضيلة القاضي مجاهد الإسلام رحمه الله رحمة واسعة مسابقة فقهية بين طلاب المدارس الإسلامية، فاشترك فيها ضيفنا المبجل كمساهم، فألقى مقالته وأخرج قصب السبق في ذلك. وكان القاضي الفاضل مجاهد الإسلام رحمه الله عارف الرجال، فعرف قدره ومكانته في العلم، فأدناه ألان له القول ورغبه في أمره وشجعه ودعاه إلى مدينة بتنا، فلباه وقطع المسافة إليها ووصل في خدمة القاضي الفاضل رحمه الله، ولازم صحبته وتلمذ عليه وأخذ عنه علم القضاء، ورجع إلى وطنه سنبل بعدما تشبع من فكره وتشرب من روحه وشغل نفسه بالتدريس والتصنيف والتأليف، فدرس وصنف وألف وأعين مدرسا بالمدرسة الإمدادية بمدينة مرادآباد، ثم انقطع عنها وأنشأ مدرسة باسم جامعة الشاه ولي الله الدهلوي للطلاب المتخرجين من الجامعات والمدارس، واشتغل بإصلاح البرامج التعليمية كما اشتغل بإصلاح أساليب اللغة العربية، وأخرج مجلة عربية باسم الحرم، فتعرضت لقلة الوسائل المادية واحتجبت بعد ظهور عدة أعداد، وركز عنايته بتعليم اللغة والأدب خاصة، فما هو إلا زمن يسير حتى على شانه وزاع صيته وكسر التحدث باسمه، وصار مرجعا في اللغة والأدب، وجعل الطلاب يأتونه من كل فج عميق ويقبلون على درسه عظيما، فنال قبولا عظيما، وزاد قدره وارتفعت منزلته، واحتل مكانة مرموقة بين كبار العلماء والمشايخ. وبالإضافة إلى التدريس والتعليم كان يؤلف ويصنف، فألف عشرات من المؤلفات، ومن أشهر كتبه وأعظمها انتشارا ضياء السنن في شرح ابن ماجه، وإمام مهدي شخصية حقيقة، وكل صفحة من ذلك الكتاب تدل على علو كابه في العلم والفهم، ويغلب على تأليفه التنوع والرواء وعدم التكلف، وله في البحوث العلمية أسلوب متين رشيد لا يمل القارئ عند القراءة أصلا، ولا يصعب عليه فهم الكلمة ومعناها. ويجدر بي أيها الإخوة أن أذكر خلفية التأليف لكتاب إمام مهدي شخصية حقيقة. إنكم لتعرفون أيها السادة أن فتنة من الفتن قد ظهرت اليوم، وهي فتنة شكيل ابن حنيف، وقد تعاقبه علماء أهل السنة والجماعة في الأماكن المختلفة من البلاد، وبحسب ما قاله أستاذنا الكريم الأديب الأديب الباحث الكبير فضيلة المفتي أسعد قاسم السنبلي، إن هذا الرجل أكثر دهاء من غلام أحمد القادياني، وكان أتباع مرزا القادياني جهلا ولم يكونوا واقفين على الشرع. وأما شكيل بن حنيف فإن عددا كبيرا من أتباعه هم من أهل الدعوة والتبليغ والطلاب والمعلمين في الجامعات الأصلية والأساتذة الأذكياء الذين يحملون شهادات جامعية كبرى، وقد حارب أي شخص هذه الفتنة بكل قوة وكشف الستار عن مكرها وخدائها، فهو شخصية سماحة الشيخ المفتي أسعد قاسم السنبلي. والواقع وهو أن سماحته كان طالبا في قسم إفتاء في جامعة ديوبند، وقد وكل إليه سماحة المفتي نظام الدين
مسؤولية إجابة الاستفتاء. ورد من جاسي وادعى المرسل أنه الإمام المهدي، فيجب على جميع علماء ديوبند أن يؤمنوا به في أول فرصة لكي تعود الأمة الإسلامية مرة ثانية إلى عودها وإقبالها. ولم تزل المراسلة من الجانبين، وبعد مراسلة متواصلة وتفاهمات مستمرة لم يتنازل عن المهدوية، وحدث الشيخ السنبلي بالمحاكمة أمام الله، فقد قرر سماحته محاربة هذه الفتنة وأخذ العزم لها توكلا على الله وتعميا في صوابه. وقد قام بتأليف كتاب سماه إمام مهدي شخصية حقيقة، وهذا الكتاب يحتوي على 5 فصول. والفصل الأول يدور حول الشيعة والقاديانيين والمهدويين والشيخ وليد الدين خان والشيخ شمس نويد العثماني والسيد أبي الأعلى المودودي. وقد قام المؤلف العظيم بالرد على أفكارهم الباطلة ردا حاسما، وأوضح أخطاءهم الفكرية والأساسية. وقد رفعت الفرق الثلاث الأول الإمام المهدي من مقام التجديد والخلافة إلى مقام الألوهية والنبوة. وأما الشخصيات الثلاثة الآخرين لم يدرسوا الأحاديث والروايات على الإطلاق، وحاولوا حل هذه المشكلة بذوقهم وفهمهم فقط. وقد عرف المؤلف البارع بهاتين الفئتين بشكل جيد، وأوضح انحيازهما الفكري في ضوء الكتاب والسنة وعبارات السلف بشكل واضح للغاية. وتلقى هذا الكتاب القبول في الأوساط العلمية، وقد كتبت في الصحف والمجلات تعليقات ممتازة على هذا الكتاب، ونظر إليه العلماء باحترام وتقدير وإجلال واستحسان، حتى أن كاتبا كبيرا قال أن المكتبة الإسلامية خالية من مثل هذا الكتاب. وفي البداية كان شكيل بن حنيف مقيما في ديلي، فلفت بعض المتدينين من المسلمين انتباه الشيخ السنبلي إلى هذه الفتنة، فنهض وقام وصمم العزم، واختار 15 علامة من علامات المهدي عند ظهوره، وألف كتابا وسماه مهدي الكذاب شكيل بن حنيف. وذكر في هذا الكتاب في ضوء الكتاب والسنة أن علامة واحدة من علامات المهدي لا تنطبق على شكيل بن حنيف، فدعواه مبنية على الكذب والخداع والتدليس والتحريف، حتى أن الحاجة قد مست والضرورة قد دعت، فكتب 5 كتب حول هذا الموضوع، وكشف الستار من كل زاوية عن مكائده ودعائه. كما أن الشيخ السنبلي حارب هذه الفتنة بقلمه، حيث أنه حارب هذه الفتنة ببيانه ولسانه، ولأجل ذلك حارب وسافر في أنحاء البلاد وأرجائها، وكشف الستار عن هذه الفتنة ومكرها وخداعها، حتى تزلزلت أقدام شكيل بن حنيف وأتباعه، وجعل ينتقل من مكان إلى مكان لكي خفي مكانه ولا يطلع أحد على وجوده في أي ناحية من نواحي البلاد. واعتبر الشيخ السنبلي عائقا كبيرا في سبيله، فأطلق عليه لقب السفياني في غضب وجنون، ولم يستطع أن يجمع طاقاته وقدراته للمناقشة والمناظرة، مع أن الشيخ السنبلي قد تحداه مرارا وتكرارا للمناظرة ودعاه إلى المباهلة. أيها الأحبة،
وفي أثناء ذلك قد ظهر عند الشيخ السنبلي أنه لا مطمع له في سعادة الآخرة إلا بالتقوى وكف النفس عن الهوى وبالتجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود، وذلك لا يتم إلا بالاشتغال بتزكية النفس وتهذيب الأخلاق وتصفية القلب لذكر الله. كما كان تحقق له من علم الصوفية فرحل إلى مدينة هردون والتقى بالشيخ الكامل العارف بالله العامل لله أبرار الحق الهردوني، فبايعه ولزم صحبته وعمل بتوجيهاته وتشبع بأفكاره وتسرب من روحه، وما زال يستفيد منه ويحضر في خدمته حينا بعد حين، حتى انتقل الشيخ الهردوني إلى رضوان الله تعالى ومحل كرمه وجزيل ثوابه، برد الله مضجعه وأسكنه في فسيح جناته. أيها الأحبة، إنكم لتعرفون معرفة جيدة أن مدرستنا هذه قد أسست على التقوى من أول يوم بأيدي العلماء الربانيين ومحب الدين، ولا تزال تقوم بدور كبير من أول يوم في مجال التعليم والتربية وفي خدمة الإسلام والمسلمين وقمع البدع والضلال ومحاربة السوء والفساد وتحويل المجتمع إلى مجتمع إسلامي نقي ونشر علوم الكتاب والسنة. فهذه المدرسة والحمد لله احتلت مكانة مرموقة بين المدارس والجامعات، وستظل بإذن الله حصنا منيعا لتعاليم الشريعة الغراء. ويجدر بي أن أذكر أن هذه المدرسة قد تقدمت تقدما هائلا وتطورت تطورا مدهشا في إدارة فضيلة الشيخ غلام رسول خاموش قدس الله روحه ونور ضريحه وأعطاه أجرا جزيلا وثوابا عظيما لما قام به في حياته، عاملا لله ومخلصا له، راضيا في ثوابه وطامعا في كرمه وفضله ومنه. إن الشيخ الراهي خاموش كان رجلا عالما عابدا متبعا للسنة شديد الحرص على العمل بها مستقيما للدين قوي الإيمان بالله كبير النفس والقلب. أتت إليه الدنيا وهي راغبة وألقت بنفسها على أقدامه، ولكنها لم تضره زخارفها ولم تتزلزل أقدامها، ويحمل في جنبه قلبا يفيض بالعواطف الإيمانية والقوى الروحية والغيرة الدينية، وكان قد وقف حياته كلها لخدمة الإسلام والمسلمين، فجال وساها وطاف داخل البلاد وخارجها كلما دعته الضرورة واقتضته الحاجة، وبذل ما كان من عنده في سبيل الله من غال ورخيص، وهو قد استصغر الدنيا واستهان بالحياة ولم يبالي على أي جنب كان في الله مصرعه، حتى استأثرت به رحمة الله تعالى في أقصى الوطن في مدينة ديوبند شمال الهند، وحينئذ كان رئيسا تنفيذيا ذا تجربة وعضوا دائما للمجلس الاستشاري ومحتلا مكانة مرموقة لدى العام والخاص، وإذا أشار على أحبته تأخذ آراؤه بعين القبول. أيها المستمعون، قد أقيم هذا الحفل العظيم بمناسبة مسابقة خطابية عربية بين الطلاب، ويناسب لي أن ألقي ضوءا موجزا حول مكانة اللغة العربية وأهميتها. ومن المعلوم لديكم أن اللغة العربية قد تطورت اليوم لفظا وتعبيرا، وتنوعت تكلما وكتابا،
وتوسعت تشبيها وكناية، وهي من أقدم اللغات في العالم، فلا تجد اليوم لغة من لغات العالم المتداولة بين الأمم إلا وقد اغترفت من بحر اللغة العربية ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل وأبرد من الثلج، ولها ميزة خاصة يجد حلاوتها كل متكلم وناطق حين يتكلم بها ويعبر عن الأخيلة، وإنها لغة القرآن ولغة وحي الله تبارك وتعالى، ولا تزال تبقى وتخلط بين الأمم والطوائف البشرية كلغة حية راقية إلى أن تقوم الساعة. وقد جعل الله مفتاحا للكتاب والسنة ولا يمكن فهم معانيهما إلا بها. يقول الشيخ موسى العراقي المدرس الأسبق بمدينة ابن عباس كراتشي في تفسير القرآن على الناطقين باللغة العربية: إن الرجل المسلم إذا أراد أن يبلغ الروح ما جاء به القرآن ويصل غايته من كونه هدى للمتقين تقشعر منه جلود الذين آمنوا وبيان لكل شيء، فعليه أن يعيش حياته اليومية بلغة القرآن ليستشعر معانيه في معاشرته ومعاملته فيدرك حقيقتها. وكلما قرب الناطق باللغة العربية من فصاحة القرآن كلما كان انجذابه إليه أشد. ولك أن تتصور مدى تأثير القرآن الكريم على الناطقين بما يداري فصاحته في قول الله تبارك وتعالى: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. هذه قوة سطوة القرآن بفصاحته وبيانه على قلوب من ينطق بلغته، فرغم كفرهم وعداوتهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم ودينه كان أحدهم لا يطيق أن يسمع القرآن حتى يجتهد بشدة فيقهره في صميم قلبه، فلا يجد بدا من أن يقر بأنه كلام غير البشر، فإن كان قد كتب الله له الهداية اهتدى، وإلا فالقرآن حجة عليه. فلما رأى المشركون تأثير امتلاك القرآن قلب من يسمعه قالوا ما نقل عنهم القرآن، وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. أيها الإخوة، لتحقيق هذه الأغراض السامية والأهداف العالية وللحصول على هذه الأغراض النبيلة قد أنشأ المسؤولون شتى الأقسام للتمرن على اللغة العربية والأردية، ومنها قسم النادي العربي وقسم الحفلة الإعجازية والحفلة الوحيدية. وهذه الأقسام الثلاث مختصة للتدرب على اللغة العربية. الطلاب يحضرون أقسامهم في الحصة الصباحية الأخيرة كل يوم الخميس، ويلقون خطبهم بلسان عربي مبين وفي أسلوب جيد تحت رعاية الأساتذة الكرام. وأما الطلاب الذين يسبقون أصدقائهم في إلقاء الخطاب يكافئون بالجوائز الثمينة تشجيعا لهم وتشويقا للآخرين مرتين في السنة. وسيقدم الطلاب المساهمون الذين ساهموا في هذا الحفل الميمون المبارك نماذج الخطب العربية والأناشيد العذبة الحماسية التي يتدربون عليها في برامجهم الأسبوعية. وقد قسمنا برنامج اليوم إلى 3 فروع، ويدير الحفل 3 طلاب. والآن أنا أنادي الطالب بالمدرسة ساهيل البادربوري أن يأتي ويدير الحفل.